خويا ملي جيتي تخطبني ما قلتيش راك ما خدامش. سولتوني نتوما واش خدام؟ ياك سولتوني واش عندك الدار والطوموبيل يا الكنس الطماع. لا لا يحيي كنطمع في خربه وخرشاشه. ملي انت هكا علاش خديتيني من دارنا النهار الاول؟ خديتك؟ نتوما اللي خديتوني، ياك زربتو عليا تم الفاتحة قريتها انت وباك، انا قلت امين. تم العدول جايبينو كيعرفكم، سولك انت واش قابله، سولني انا واش قابل. ايوا انا كنسولك قابل. بسم الله. نقدر نقنعك بان كاين هنا جوج الفرارج. ياه. متاكد 100% جوج الفرارج هنا. ما عرفتش انا صاحبي راه واحد فروج هنا. راني كنهضر معاك جوج الفرارج هنا صاحبي. انا متاكد. كل انت هذاك اللي بقى تما. اجي فروج واحد اللي كاين. اجي شي 10 الناس يخدموا معايا والو. بصح مالي وفاش؟ ينفطوا معايا الزيتون. كاينين الدراري الوالد صحابي كاملين بيطاليين. الحق شنو الساعة؟ الساعة ما 12 الليل الفوق حتى ل 6 الصباح. المهم قبل ما ينوضموا الزيتون صافي. دابا قول لي واش نقدر نخرج من السكب؟ الا تخرج من السكب من قمطك، انا كنقول لك. وشنو بالك لبس ال manteau؟ ال manteau مزيان. قال لي ال manteau واش انت مريض؟ اخويا راه كاين الصدر في اي وحده نخرج لك ونعرقك تولي تقطر بالعرق، انا تنقول لك. وشنو ندير اصاحبي؟ شنو ندير دابا؟ قول لي شنو ندير؟ شوف اللي انت بالك خايب، دابا اللي خايب، بالك اللي بغيتي. بالك. انا عارف شنو غادي ندير، ما غنخرجش. ما يرض ما غنضربو التوس دابا. ما يرضى صاحبي حتى انا ما غنصهدو ما غنعرقو ما والو. الناس عندهم الصحاب كيعرضوا عليهم الو فين اخويا تمشي لواحد ال resto، الو فين اخويا راه جبت لك واحد ال ticket ديال السينما، الو فين اخويا راه جبت لك واحد ال vol غنمشيو للمالديف. انا مسلط عليا الله واحد الصحاب ابتلاء. عندي واحد صاحبي كيعرض عليا نهار واحد الا بغى يمشي للحمام نحوك لي دارو. مرة واحدة اللي عرض عليا الماكلة كليت الصوصيط لا غدي مرت من المصران باقي لدابا تنزقزق ناري تزيرت. ياسمين غطي شعرك راه كيبانو شي زغيبات هنا من الفوق، واش شتيهم؟ بحال الا زعما دابا غطيتي، راه قلت لك غطي الزمر من الفوق. غطيته ما بقاش كيبان. وراه قلت لك غطي الزمر شعرك كيبان من الفوق، واش بغيتي يقولوا علينا الناس دابا؟ ومالك انت با؟ ماشي باك ولكن خوك الكبير. شوفي داك الشرويطه اللي لابسه حتى هي من هنا، واش شتيها؟ واش ما كتشوفي والو؟ هادي شوفي راه هنا. عباية وزيدون حكم غير مراتك بعد مني انا. قول لي يا معلم شحال عندي شمه؟ عندك 390 ريال. ايه مرحبا. ماك هادي بلاصة الصرف حيت ما كاينش. ايه مزيانه. جاتك اسيدي في كلشي 560 ريال. ها هي سيدي وزايده درهم 580. الله يعاون. مالك اخويا غير بشوية. اخويا اختي دوز، اختي دوز. لا غير دوز. والله تدوز يا ودي غادوز. ثاني انا دابا وقفت غير دوز. لا ويلي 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 واش تسطيتي؟ عرفتي الوليدة والله الا كيضرني راسي هاد الايامات من التليفون، وعرفتي حتى كرشي حتى كضرني من تحت من التليفون، كضرني رجلي من التليفون، طوموبيل من التليفون، شجرة من التليفون. الدراري شريت هاد الدار هادي ب 66 مليون مغربية وشريتها غير من ال site وخلصتها في ال site، ولكن المشكل فين كاين الدراري هو هاد الدار لقيتها من هنا شوف كيفاش دايرة صغيرة، قلبوني واحد التقوليبه اما قوده. اش غديروا دابا بعد؟ باش ما خصكش تشري حاجة من ال site، خصك تشوفها بعينيك الساعة. معلم شي مسكه ديال 2 ريال. مرحبا. انا عارف ما عندوش الصرف، غنجبد ليه 200 درهم غيتصدم غيقول لي صافي اسير هاني ماشي مشكل. الله لا ينظر الى صوركم ولا ينظر الى قلوبكم، فهمتي؟ القلب ديالها زوين ظريفة اللي عمرها دار هادي، ولكن واحد شوية في وجهها كتبان كفرا، ولكن انا باغاها كنموت عليها، كتبان ليا هي احسن من اوعى بياسه، واخا هي كفرا نزيدك صريح. ما فهمتش انا واحد القضية، حنا الناس الحازقين مني كنتلاقاو مع الناس اللي لاباس عليهم في شي بلاصة كنبانو حنا مهيبين عليهم، كتبان لابس احسن منهم، كتاكل احسن منهم. علاش؟ وراه هما اللي عندهم الفلوس وحنا اللي عازقين. نعم اخويا، معايا اسماعيل ياك؟ اييه. اسماعيل اشرف. اييه هو هذا. معاك شركة توصيل. شركة توصيل؟ عافاك سني ليا في هاد الوريقه. اش بين سنين؟ عطات لك المدام ديالك شي حاجة؟ مرتي كاينه في طنجه، اش بغات تصيفط ليا؟ ايه صيفطات لك من طنجه. مسكينه، ما صيفطات لي مسكينه شي cadeau، توحشاتني نقدر. الله يا خويا الله مالك. هادشي اللي قالت لي اخويا، هادشي اللي صيفطات لك، قالت لك صونات عليك جوج مرات وصيفطات لك ثلاثة الاوديوات وما جاوبتهاش، وعيطات لينا حنايا شركة توصيل كنوصلوا كلشي، العصار، المضاربة، كلشي اللي كاين نوصلوه لعباد الله. جيتي يلا ها تنهضر معاهم منخني. شنو با مالك؟ قلت لك واش جيتي؟ لا مازال، لا باقي جالس في القهوة، مازال ما جيت يا خيالي. فايق تنهضر معاه تيجي لي ما كبا. قلت لك واش فايق؟ لا نعست كنحلم دابا، طالع فوق واحد الطيارة. كيفاش تعرف الانسان انه خدام في الحلال وانه تيخلص الكراء والماء والضوء ومطايف مع المصروف وكيصرف على الوليدات؟ سهلة، مالك الا تقول ليه وريني تقاشرك، لقيتيهم بحال هكا عرفهم كرفس. انا الحمد لله ما كنحسد لا اللي عنده طوموبيل، لا اللي عنده ديور، لا اللي عنده عمارات، لا اللي عنده قصر، لا اللي عنده خنزه الفلوس. كنحسد هذاك النوع اللي كينعس مور العصر وكيجي ينعس بالليل. اسمعي فين غادي؟ الحانوت. نمشي معاك. مشي معايا؟ اسمعي اش كدير؟ ها؟ اش كدير؟ تلبس حوايج شنو؟ فين غادي؟ القهوة. ديني معاك عافاك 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 عافاك. نخرج. اسمعي فين غادي؟ طلع على السطح نشم شوية الهواء. ديني معاك، نمشي نطلع معاك عافاك عافاك. نمشي نتشمش انا شوية عافاك. عرفتي شنو هذا ما طلعت السطح. هاي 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 مفركسه لابسك. هاي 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 فين غادي؟ غادي عند الوالدة للدار. ايوا صافي سلم عليهم. يلا معايا. لا صافي سيري. لا يلا معايا. والله ما فيا ما يمشي عاد عظام. كلشي تمشي ليه، هي تنقول لك الدار عندنا صافي تصدمي. راه شتي قبيلة وانا ناعسه مدقدقه مريضه صافي. يلا سلم عليهم، bye bye. بسلامه. سلم عليهم. يلا bye bye. الحاجة الوحيدة اللي كتزيد القدام في حياتي هي كرشي، هي الوحيدة اللي كتزيد القدام. اما عندك مستقبلي، زهري، حياتي، ال compte bancaire، جامدين. اختي انا جيت نوصيك ونمشي، وياك تبيعي راسك في هاد راس العام بداك النونو ستيتش تشوفيه وتدوخي ويومي الكو شوية ديال الورد. انا علمتك، وياك تبيعي راسك في هادشي. فاش كيقولوا لك نسابك خلي بنتنا تبات عندنا. وشكرا عمي على العراضه بزاف، وحنا غنمشيو. فاطمة صافي وليدي غتمشيو، ايوا خلي بنتنا تبات عندنا اليوم. شنو هو عمي؟ بغيت غنسولك. اييه سول. قبل ما نتزوجوا عمرك خليتيها تبات معايا شي نهار؟ لا عمري خليتها تبات عندك. ايوا انت دابا والله لا باتت بالله، انت ماك مريض ولا ما قال لك تبات؟ بزيت باش تزوجت انايا. الو، علاش ما جيناش للخدمة؟ راك جينا البارحة صاحبي. نجيو كل نهار. نجيو كل نهار؟ قال لك لا ما بقيناش خدامين، ما بقيناش خدامين. لا ما بقيناش خدامين. قولوا لي عافاكم واش انا طبيعية؟ ما كنحملش les appels، ما كنحملش نهضر في التليفون، ما كنحملش نكون جالسة ونسمع تليفوني كيصوني، ما كيعجبنيش الحال، ما بغيتش. انا ما كرهتش واتساب يخليو فيه غير les messages، حيدوا les audios، حيدوا les appels، حيدوا les appels vidéo. علاش appel؟ علاش ممكن تكتب؟ علاش تصيفطي audio؟ علاش تعيطي؟ علاش تعيط؟ مالكم؟ ما تصيفطش ليا audio، ما تعيط. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا وهذا ال réaction كما العادة. الله يعطيكم الصحة، تهلاو ليا في ريوسكم.